مرحبا، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير. انتوا عم تشوفوا فيديو اليوم مثل ما تكونوا شايفين انا وراما. Hi guys، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا كيفكم فيديو اليوم. قبل ما نشوف شو هو الفيديو لا تنسوا ال like وال share وال subscribe وهيا بينا. مرحبا guys، كيفكم؟ كيف صحتكم؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير. تفضلوا معنا على التربية اللبنانية. تفضلوا. فتة. هاي فتة، هاي فتة، هاي اللبنة، وهيدا حمص حب، وهيدي قريشة تيجي بندورة وبصل ما بعرف إذا كل واحد، بس كتير طيبة إذا بتقرب بلدكم. وهيدا أهم شي البندورة والبصلات والحرات. Guys، كانت على وهيدا الحر. هيدا صفحة. سعد بلش ما نطر حدا سعد. تفضلوا. وجيجي لايكا معي. هون مسجد عيسى بن مريم جنب المطعم، اسمها هون المينا، حي الرملي. شوف الطقس سبحان الله، لأنه نازلين الصيفية نحن. وهلا يا guys بعد الترويقة قررنا نعمل جولة صغيرة على البحر، بس شايفين العجقة كتير في عجق. ليش في عجق مسيو سعد؟ هلا لأنه بعد يومين ثلاثة في يعملوا حجر. طالع طالع البلد قرار كليته. لمدة شهر أو أكثر، طالع هيك قرار، فالعالم قررت اليوم تعمل جولة العائلية يعني، وأنا من ضمنهم. لحقنا عملنا شوية كزورة مشان الأولاد قبل ما يتجروا. بس كمان في كتير عيال. يعني تخيلوا قد في عجقة، أنجأ السيارة عم تبرم شوي، فايتين على كورنيش البحر هون بالمينا. وهون الدورة بيعمل بطاطا حلوة. ترمس بطاطا حلوة. شايفين العجق guys؟ هيدا تخطينا العجق الموجود. وصلنا على البحر. وصلنا على البحر. يلا استعدوا يا صبايا. Yes، مستعدين. كنا guys نحن إذا ما شاء الله. ليكوا السيارات guys. كنا هون ما نلاقي ولا سيارة. بعدين جي جي وهي جيجي مثل العادة دغري أخذت السيارة وراما عم تمشيها. وهذا عدد الإصابات عندنا قال باليوم تقريبا 2500 و 3000. بالعكس، هيدي بالعكس. ريحة معسل قوية أراضين. راما بس ما تبعديها كتير عنا. أستاذ عم بيحكي على التليفون. هون بالسكرتير. تفضل. ما في مالديف بالعرانة. بيطلعوا لك. طبعا في معك شابو. ربع ساعة ليش؟ جيجي حلوة؟ واو شو صار؟ بدك بسكليت؟ يلا من الجداد ما بيمشي الحال. ريما بحسها كتير كبيرة ماما هيدي كثير كثير ماما بتوقع كتير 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 كبيرة، وبنزل المقعد تبعها وكبيرة، كبار كتير هدول راما. لكن كلهم نفس القياس. تعي نقي من هونيك، بس نقيها نظيفة شوي. اتركيهم. ما بعرف هيدي كبيرة أولك ولا منيحة راما؟ منيحة ولا كبيرة؟ لسه كبيرة، انتبهي قبل ما تمشي عادي وثبتي قعدتك، okay؟ كبيرة بلا يا ماما، مثل هدول نفس القياس. ما كبيرة هاي؟ منيحة؟ حنجربها. جربي فريمات فيهم تمام؟ ليه؟ يلا لك راما. جيجي جيجي دودخت ابدا، تعبت جيجي. هون هلا جيجي بدها واسطة لتقوم منا مثل العادة، وهيدا انا وسعد. تفضلوا اشربوا قهوة. جبنا قهوة، قهوة مرة لك الكورنيش العجق. وأراجيل. وهي سعد حط لنا كرسيتين هون. شكرا. اهلا بالقائد. وين راما؟ كانت فرمتنا بالبسكليت. هلا انا رح بعد شوي. okay ماما. بابا. على فكرة هو التصوير صعب لما يكونوا الأولاد عم بيلعبوا، بدك تنتبه عليهم. وجيجي bye، شكرا. بابا. ريحة القهوة كتير لذيذة. يلا راما. وسعد مركز. لا ماما ما تبعدي كتير مشان نضلنا شايفينك. جيجي. منظر كتير حلو، البواخر. وهيدي جيجي شو عملت جيجي هلا؟ جيجي شو عملت ساعة جيجي؟ راحت لوحدها؟ جيجي كمان بدك بسكليت؟ خلص جيجي بس تكون هون. يلا اشرب القهوة، أنا شربتها. لا بسم الله عليا، بس تكون خلص. شو حلو هيك؟ جيجي. هيدا أول دخلة الكورنيش هون. جيجي كمان بدك بسكليت؟ ما هلا أخدتي موتور أنت؟ يلا خلص، يلا بتقومي؟ يلا قومي. من أي متى هالتهذيب؟ حلو، برافو. هيدي تمام مشان ما تهربي. يلا ماشي. هون قربنا شوي، كنا بنصور. يعني اخر شي لقدرنا هدينا جيجي، ما قدرت صورت لكم اشياء كتير، ما في اشياء كتير حلوة لسعد. قعدناها هيك قعدة لهدت معنا شوي. هون بيعملوا رحلات على الجزر. شو نهار إذا الله راد نبقى بنروح وبنصور لكم. في جزر كتير حلوة. هون قربت الصورة شوي. مرفأ طرابلس بيجي عليه البواخر، ما بعرف إذا واضحة عندكم الصورة. بس التمشاية بالطقس اليوم عن جد كتير حلوة. يلا وهلا. وفي نهاية هذا الفيديو يا حلوين بنحب نقلكم يلا يلا جيجي، لا تنسوا ال like وال share. الشمس بوشها لانه لا جيجي مشان هيك. يلا جيجي قولي لهم bye bye.